لا لا، ماشي حرام. الرصاص عمره لا كان حرام. انا عشت في الشرق الاوسط، في الكويت كاع نسا يضربوا رصاص. حبيبتي غن بربر، في لبنان خدمتهم قراءة الفنجال هذه، يضربوا يقراوا الفنجال ويضربوا رصاص كاع. سوريا كيف كيف، كاع اللي نعرفهم يديروا كيما هكا. الجزائر، المغرب، تونس، الناس الكل يضربوا رصاص حبيبتي، يخفف. لا ما ديريش الملح الخشن في شعرك، لمي شعرك وكبي هك هك منها هكا، تنحى الطاقة تنحى لك، ولا كبيها كاع في وجهك في ال corps تاعك هكا، بصح ماشي في شعرك. ومن بعد تشلي وجهك ولا غير مليح ينحي. même في البيدو تاع التسياق، في البيدو تاع التسياق يا حبيبتي، رفدي حفنة وطيشي وسيقي به، مليح الملح. الملح ça enlève les mauvaises énergies. Dans toutes les religions païennes, ça a toujours été comme ça. Même الملح il enlève الطاقة السلبية. بصح الخشين، الملحة الحية كما تقولوا نتوما، لأنه الملح يمص، كي تحطيه في الماء يمص يتمص. أنا في المصانع حبيبتي، خلينا الله يا ربي. خرج رمضان البارح déjà، اليوم عشينا، فهمت؟ انا راني نبعث لها اللفعه، انتم اللي راكم تقولوا لي ما كاش اللفعه. صاي اي نحات les invitations، قولها هي تانفيتيني. استنين activer invitation، قولي لها قالت ريبيكا بعثي لي انتيا، اني اكتيفيتها. قولي لها، قولوا لها هي تبعث لي، فهمتي؟ الملح il absorbe les mauvaises énergies. والله يا حبيبتي والله. انا عن نفسي نديرها يا قلبي، كذبش عليك. الى الاخرين كنا نلعبوا يا البنات، بالكو كنا غير نضحكوا باش نحيلكم على خاطركم وتضحكوا شوية، فهمتوني؟ قولوا لها فعقتك ابعثي لي انتيا، اني حليت انا، هي سكرتها. Pour le sel, ils disent que c'est pas vrai. يقولوا tu veux inviter Rebecca comme ça, si je le vois, je le fais. C'est qui? Non, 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 mon chéri, je veux inviter personne. غير الفعوش برك. أنا ما نطلعش مع الرجال. فتحي شباب، ها علاش يحبوني غير الشابين؟ يا عمري على الباربي. فتحي حبيبي، ريبيكا je t'aime، والله غير نموت عليكم. انا ثانية هاني اليوم انا حيت على خاطري تعرفي. وحبي وسيد علي je t'aime، y a beaucoup d'amour ce soir. C'est ما وقيلا راني راح نموت يا البنات، راكم قاعد تحبوا. كاينه حاجة ماهيش normale. قولوا شوفوا الخاتم تاع الزواج تاعي وين راني حطاتو، ما بقاش يجيني هنايا. جاد mon amour، شابه كاع تاع باري هي جاد، mais je veux rien comprendre. برانس اني نحي، قولي لها صاي ما بغاتش تعرضني، اني نحيت. السلام عليكم. Tu fais où tes extensions؟ في الصالون تاعي ولا عند اميناتا؟ ما تهضروليش على البنات s'il vous plaît، ما تهضروليش على الناس هنايا، ما عندهم ما قودني. قال سفيان نروح لريبيكا نشكي بها، قولوا قالت كتبوا لي عليه، قولوا روح تعطي، بقات لك امام العطايه وحبس مسكين. دوك يطلع يدخل في واحد الاكتئاب كي تحكموا الدود هذيك في ترمتو. قولوا دوك يتزوج بك اوبيرا، اصبر دوك تلبس انت la robe blanche و costume وانايا نخلص لكم la salle. تمنيك. روفيا حبيبتي، الكبده و l'amour. يا درا يا درا حبيبتي، كي وليتي شابه روفيا من بكري شابه وذركا زادت هذيك النيف تاعها، غير هاك غير هاك غير هاك. غيرتيني غيرتيني يا روفيا يا الشابه، شابه تاع الجزائر، ال poupée الباربي تاع الجزائر. اللي عجبو الحال عجبو، اللي ما عجبوش الحال يدز معاهم. روفيا شابه و la classe. ها روفيا، ما تحبيني شرينا كاش خويتم تاع الذهب اختي؟ سخفتينا طول النهار وانتي تقلق لي رق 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 رق. الله يبارك، اللهم لا حسد، تستاهلي ان شاء الله الشاطوات يا حبيبتي انتي يا ومايفا الشابه. نشوفكم في العلالي بنات بلادي. نضحك معاك غير ما تجيبيليش، غير نشوف ارواحي نطل عليك برك. سيدو ريبيكا، c'est quoi l'histoire avec سفيان؟ سفيان نهار تاب، قلت كي قالوا لي تاب قلت لهم علاش تاب؟ كان كافر، كان يقتل الناس، هذا واش قلت. ومن بعد راجلو parce que راه متزوج به اوبيرا، اوبيرا وسفيان راهم متزوجين ليكن في علم الجميع. OK، اللهم اني خبرتكم. هذاك نحبو سفيان، فهمتوني؟ ناض يا فريد ربحي، يلي فيك يلي عليك، انا سكت ما حبيتش نديها فيه، فهمتيني؟ علاش ما حبيتش نديها فيه؟ parce que رمضان باغي نصب ايمانا واحتسابا. رمضان انا pour moi c'est sacré. ضربت النح، زاد المرة الزوجة زاد سب، وانا زدت سكت. زاد المرة الثالثة انا درت له فيديو، الفيديو مازال كاين، قلت له شوف انا ما قلتش عليك كلام العيب، alors voilà calme. وقلت يا ناس ماشي العروبي اللي يجي يسبني تجيبوا لي الهضرة تاعو. وبدا انا كتبت له في الخاص، قلت له توتا انا واش كتبت له في الخاص؟ قلت له توبه نتاعك ولا ما شفتش واش قلت له بالضبط، بصح قلت له بالك من هذاك العبد راه خبيث، راجل يحط السواوي تاع بنات بلادو في التليجرام، ما عندوش نخوة، لا نخوة لا شرف لا كرامة. اسمحي لي اختي، نكون واش نكون، يكونوا تكونوا واش تكونوا، ناكلكم تاكلوني مني ليكم، بصح باش نفضحكم نحط تصاويركم ان شاء الله يا ربي نموت غدوة الصباح. مهما كان نبقى وليدات بلاد، نتسابوا نضحكوا ال clash. توتا يا قلبي انا، هاو هنا صاحبتي توتا مورال، نتوما كاع روحوا تقودوا، فهمتي؟ قلت له بالك منه. ها وناض قال له اي كتبت لي اي كتبت. اخي انت يا تبت نمي، علاه جيت تعس في السوا تاعي انا؟ انت انا قحبه، انت تايب، علاه واحد تايب يهضر مع وحده قحبه؟ لماذا يا اخي؟ انت تبت تناكني كزويلك، رحتو ببعيد على السوا تاعي. توبة التيك توك هو ما تاب ما نمي، هو عاجبه اوبيرا او يتمعشقو هو واوبيرا. اوبيرا خلاصو كاع الرجال، رجالو كل بويكوطاوه، بقاولو غير نقوشه، ولا يدير لي live مع نقوشه، ولا يتوب نقوشه. توتا نموت عليك يا قلبي، هكاك بردي لي قلبي. خلاصو الرجال، رجال الشاوي هذاك وفلتان كاع راحوا، كاع صاي خلاص راحوا، وزادوا فاقوا به بليك هو اللي دخل كمال للحبس. صاي الناس ولا يدور مع نقوشه، زعما يتوب نقوشه. التائب والنقشي، انت اسمك التائب والنقشي، قالك جند من جنود الله، التائب النقشي اللي توب العطاين، parce que العطاين يعشقوا فيه على جال دوك الحواجب الاسود ماكاروني ولاد حيه الشاويه، غير هما اللي غادي يفهموني ياك الشاويه، صحاب باتنا وصحاب خنشله، الاسود ماكاروني توتا. هاو ها تيرشرش عمر تيرشرش مصطفى. نبغي خلاص كي يكملوا كاع الرجال ولا يدور دوكا يشد نقوشه ويتوب فيهم ويبعثهم العمراء. واش من دراهم؟ دراهم تبيض الاموال تاع هذاك البجاوي، دوك نجيب لكم اسمه واسمه. دوك نجيب لكم الاسم تاع هذاك اللي بيض معاه الاموال من ولايتي، ولاية بجايه، وندير له عرس ومهرجان. نوض نشطح له هنايا، نتحزم ونشطح بالقبيليه ونشقر لك، نشقر لك حتى يرفدوا ربك la police. ولا انا ما وسمنيش ريبيكا. ايوا فهمتوني؟ هذيك هي قد قد. وهذاك ناضي يسب يسب يسب، هيا روح تقود تبت عليا. انا نعرف واحد اختي يتوب يشد بلاصتو، فهمتوني؟ يشد جد بلاصتو، ايوه يشد بلاصتو، يتوب، يقرا قران، ينحي الشعر، يحبس les manières، ماشي نوض يسب ريبيكا. Mais après niveau bas. انا سفيان كنت اموت عليه. راكم هنايا نهار دخل الحبس واش درت، ونهار خرج من الحبس واش درت، ونهار ماتت يما هو في الحبس واش درت. الناس شهدة ناموخ توتا. الحجرة ما تذوب والقحبة ما تتوب. النقش نقش اليوم نقش غدوة. قول بليك ضربت فيها عشقة بأوبرا راك تطلع معاه، parce que فيكم الريحة في زوج. هذا شم في ترمت خوه، نقوشة شميتو بعضاكم والسلام عليه. دايرين كاع الافلام وراني حنتوب. هذاك النهار قال لك رايحة نتوب، رايحة نتوب. تمنيك بيا، تتمنيكو بشكون انتوما؟ تمنيكو ب توتا. انتي عجبك الحال كي راني نسب فيهم؟ نزيد نزيد حبي نزيد. واي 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 واي. Voilà انا نشتيك نقادرك وراني كبيرة عليك تقادرني. انا قلت انا غلط، قلت علاه يتوب؟ اش من توبه؟ علاش كان كافر، كان يحرق في الجوامع. واش هذا؟ واش قلت؟ ناض كلاتو ترمتو، حرشو عليا راجلو le mari le fiancé. غمضوا عينيكم، غمضوا عينيكم، imaginez اوبرا وسفيان يديروا ف l'amour هكا bouche à bouche بلسان. تو الله ينحيتكم هكا سفيان اوبرا، العشق الجديد، معشوقة الجماهير، هكا. تصوروا خيت. ومن بعد اوبرا طلع فريد رابحي، قطعت الزيز يا اخي. فريد رابحي طلع دار لك فيديو وقال لك انا فريد رابحي، ما تزيدش تجبد اسمي، ما تزيدوش تجبدوا اسمي، خلوني tranquille. قال لك وهذا يمصل هذا، يديروا 69 اوبرا. قال لك يرضعه، قال لك يمصوا حتى يذوبوا يا عطايا. انا قالوها لي، قال لك يجبد الديازل يا قحبه. هاك كي يحكموا قال لك تسمعي غير شغل واحد راه يغزغز في ال pistache. توتا نموت عليك انا، انت صاحبتي صايم اليوم ما نطلقكش. اوه علاه راك تكتب لي في الخماجه حبي؟ علاش؟ توتا اويلي قاعد توتا ترامي بعثولي. اوه cousine, t'es la plus belle, fière de toi. Mes cousins, ma famille me connaissent. ربي me connaît, mon mari me connaît. خليه يهضروا. انا المهم يدخلوا لي الدراهم، الباقي اخر همي. انا فريد رابحي وقطعت الزيزي تاعي وحطيته في بلاره، بلاره وهابيته في بلاره، ودرت له الخل باش ما يفوحش. ودوكا راح نبعثوا لك اوبرا باش توري لهم le zizi، وكي تكمل اجبدوا. ما خلى حتى واحد. اوه البارح سيليا الامام يسب فيها، قذف المراة قالها طيحتي الكرش. علاه كنت معاها؟ والله هي عندها السوا، تطيح الكروش، تعطي، دير اللي بغاتك. مرة مطلقة بغات تتوب، بغات تعطي، بغات تناك، قاعد نايض لها نهار العيد. ما تحشمش، ما تحشمش يا الخبيث. امك كي تشوفيك واش تحس؟ بصح كيف كيف قال لك كي سيدي كي لالا توتا. سلالة تاع القحاب، وش يجيك منهم اختي؟ Je suis fan moi aussi ma chérie. وعلاش تبعث لي في المغاربة يطيروا لي ال compte تاعي؟ هذه اللي بغيت ندخلها في راسي وما فهمتش. هم الناس الكل سمعوا الراجل، علاش تبعث لي المغاربة بالذات يطيروا لي ال compte؟ علاش ما تبعثش الجزائريين الهاكر تاع الجزائر؟ علاش تبعث لي الهاكر تاع المغرب؟ واش بينك وبينهم باش تبعث لي الهاكر تاع المغرب يجيو يهكروا لي حسابي؟ مع العلم انا والمغاربة هك. انت عندك علاقات ماهيش normal. خامج مسكين كمال خدام على ميمتو، زوالي القحط هنا، زوالي مقود منيك مرة. علاش جبتها مورا حتى دخلت ربهم للحبس؟ يا ربي دوك نتفرجوا فيك وكاع واش درت غادي يخرج فيك يا ولد القحبة، يا ولد الديكي، يا اللي امك رفدوا لها الكرش، يا الرخيص، يا العين الزجاجية ما عندكش حتى عين، ربي خلقك تجال داير عين تاع الزجاج، واش يزيد لك الله يا الخامج؟ تفو نعد الطاسيلة تاع دين امك. عق خلوني نسبو، علاش غير هو اللي يسبو؟ وهذاك وليدو المونغولا. توتا I love you. الا عاد كل يوم نسبو تبعثوا لي الهدايا نولي نتعرى له الى الطوموبيلات. بي بام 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 بام. كي جا حوس عليك الشاوي في الدار ويجي الشاوي يكذبني، علاش هربت من الطاقة؟ عندها زوج سمانات، علاه خرجت من الطاقة تاع الطواليت؟ يا الخرقيس ما تخرجش لبرا، تقعد غير في الحومة الدور تخاف. والله غير يجي نهارك يجي وعن قريب ان شاء الله. انا على بال نتوما ما على بالكمش. توتا صاحبتي توتا، نموت على جدك الحلوف يا توتا. توتا توتا خلصت لحد توتا. Je m'abonne توتا، اكسبتيني ياك حبي. رد الكف، رد الكف يا حوجي، رد الكف. قرآن بليك ترد الكف وراه. توتا موغل اني ابونيت. لا لا ماشي توتا موغل، كاين توتا موغل وكاينه توتا الاخرى. اني عندي زوج توتات راهم مدلعيني، توتا انجل، كاع التوتات يبغيوني. انا توتا، انا فراوله، انا فرامبواز، حي على قلبي. واي واي واي. سفيان راح غير في الجرة. بغيت تروح العمرة، اروح انا نعطيك دراهم العمرة، انا ما نجريكش. غدوه نبعث لك دراهم عمره حلال. بعت القش، ما قذفت في الناس، ما جبتهم من التيك توك، نحي لك من المؤسسة. الا ما بعثتكش ها ادعي لي برك. بغيت تروح العمرة، الغالي والطلب رخيص، ما تروحش العمرة بالدراهم قذف المحصنات، فهمت؟ ما من انت كنت تخدم بالقحاب، راك تعرف واش هو عندها القحاب، عباك شو الوجعه، هو وجع نساء. بصح قول لي كي سيدي كي لالا، والله تحشي لهذوك المسامر القصعه كيما قالتهاش انا. ها كاع قال لك انا جندي من جنود الله، جنود الله يحطوا السواوي في تيليجرام. اروح انت يا دوكا ودخليها في راسك، هيا دخلوها لي في راسي. جند من جنود الله يحط السواوي والقيعان والزروديه في التليجرام. هاي ربي ردوه، ما نقولش هذيك الكلمة parce que ربي كبير.